ما معنى قوله تعالى ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام؟ أن الله جل وعلا هو الباقي بلا نهاية، هو الأول بلا بداية وآخر بلا نهاية جل وعلا، مثل هو الأول والآخر والظاهر والباطن. والوجه معروف، هو صفة ذاتية لله عز وجل، يبقى وجه ربك ويبقى ربك سبحانه وتعالى، إذا بقي وجهه بقي سبحانه وتعالى. نعم. وإنما ذكر الوجه لشرفه، ذكر الوجه لشرفه وفضله. نعم.